بسم الله، الله أكبر، ولله الحمد. اللهم إيمانا بك وتصديقا بكتابك ووفاء بأهدك وتباعا لسنة نبيك محمد صلى الله عليه وسلم. اللهم إني أسألك باسمك الذي يمشي به على تلل الماء كما يمشي به على جدد الأرض، وأسألك باسمك الذي يحتزله عرشك، وأسألك الذي تحتزله أقدام ملائكتك، وأسألك باسمك الذي دعاك به موسى من جانب الطور فاستجبت له والكيت عليه محبة منك، وأسألك باسمك الذي غفرت به لمحمد صلى الله عليه وآله وسلم ما تقدم من ذنبه فما تأخر، وأتممت عليه نعمتك أن ترزقني خير الدنيا والآخرة. ربنا تقبل منا إنك أنت السميع العليم. ربنا لا تؤاخذنا إن نسينا أو أخطأنا. ربنا ولا تحمل علينا عسرا كما حملته على الذين من قبلنا. ربنا ولا تحملنا ما لا طاقة لنا به، واعف عنا واغفر لنا وارحمنا. أنت مولانا فانصرنا على القوم الكافرين. ربنا لا تزع قلوبنا بعد إذ هديتنا، وهب لنا من لدنك رحمة إنك أنت الوهاب. رب اجعلني مقيم الصلاة ومن ذريتي. ربنا وتقبل دعاء. ربنا اغفر لي ولوالدي وللمؤمنين يوم يقوم الحساب. اللهم أصلح لي ديني الذي عصمته أمري، وأصلح لي دنياي التي فيها معاشي، وأصلح لي آخرتي التي فيها معادي، وأجعل الحياة زيادة لي في كل خير، وأجعل الموت راحة لي من كل شر. اللهم إني أعوذ بك من الكفر والفاكة والمواقف الخزي في الدنيا والآخرة. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. ادخل الجنة مع الأبرار يا عزيز يا غفار يا رب العالمين، يا أول الأولين يا آخر الآخرين، يا ذو القوة المتين، يا راحم المساكين يا أرحم الراحمين.